أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر ثم كلا سوف بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب
الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بلى سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر